ضحيتنا في هذا العدد خديجة، شابة بسيطة حنينة ومسالمة، استدرجناها لعندنا على أساس موضوع خدمة. طريق كامل من حكاية في السيارة ندور على عالم الجن، خاصة أنه عمار اللي بعثناه يجيب خديجة كان يحكي حكايات واقعية، ما على بالهاش خديجة اللي هذا كامل راهو تحضير نفسي ليها. شوفي غادي نوصيكم ثاني، كاين جن يقول لها انا مسلم، مسلم ما يأذيش وما يدخلش بنادم، هذه كاع يقول لك انا مسلم ما تامناش. قادر ما يدخل مسلم يأذي يدخل في بنادم ما يقدر يدير والو. هذا قلت له الحق. خديجة جات بثقة كبيرة وعلى بالهاش باللي هاد الخدمة راح طيحها معانا اليوم. لا شوية خدمة إن شاء الله غادي كيما بروجي شباب ديالش. هيا بسم الله استغفري استغفري وكمل استغفري بسم الله. هيا اختي نوضي في عمري هكا. نوضي زواوية شهوة تبهدي نوضي. حبسي نقول روحي. انت يا خديجة. كنت عندكم بابوك كان في السبيطار، باباك ريح شوية. صح. عندكم وحدة تخدم في طابلة الحكم. صاي صاي زوية زوية صاي ما تخوفيش. لا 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 لا، عندك وحدة تخدم في طابلة الحكم. هيا نوضي نوضي اختي، صاي زوية صاي. هيا اختي هيا. اسكت انت ما تهضرش. هيا هيا بسم الله استغفري اختي استغفري استغفري استغفري. هيا بسم الله. هيا هيا courage courage. هيا اختي بسك. رجعني رجعني. هيا بسم الله. هيا بسم الله. هيا نوضي. هيا نوضي. هكا شومبرا ليها بسم الله. تمشي. اروح. هيا بسم الله. خديجة حيرة من كلامها اللي بدات توسوس منه. كده المجال تشوف بزاف، تشوف بزاف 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 كيما هكا، بزاف كاع بزاف. الله يشافي. خويا خويا، وين راه هذا؟ وين خويا؟ كفوا أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له على حسب واش راه يبان خديجة إيمانها قوي وعندها courage كبير، بصح ما نعرف إذا راح تقدر تكمل هكذا حتى للآخر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه من الذي يشفع شيء إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله. ما تخافونيش، ما تخافونيش، ما تخافونيش. بسم الله الرحمن الرحيم. الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين شيء من علمه إلا بما شاء، ولا العلي العظيم. حلوني يا باب. خديجة راهي مع التليفون وقيلة تطلب في النجدة، يا درا من عند شكون؟ الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع بين أيديهم وما خلفهم إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. شابو. كيما هاك. Donc الصوالح اللي شفتهم vraiment ما رهبونيش parce que حسيت بلي كاين هاد القوى الخارقة كيما نقولوا. بصح قعدت نقول وين راهم، كيف هذاك خرج ما كاش ما جاش. حسيت بلي certes جبتوني عند مركز ابن الشنفاره وهو محاوط بالجنون وكاع، sûr يكون كاين هنا تاثير، وزادت هذه ما نعرف قالت لي اسمي كاع. بصح اش غادي نقول لكم، طلعتوني قالت لي اسمي كاع. بصح اش غادي نقول لكم، طلعتوني كيما ربي خلقنا حنايا ثاني خلق الجن. واحد ما يقدرش يروح، هذه normalement كيما نقول لك حقيقة معروفة. انا ماشي نخاف منهم parce que كيما هما يشوفونا حنا ما عندناش قدره باش نشوفوهم، بصح نقدروا نحسوا بهم. وانايا sincèrement ما خفتش، بصح بالك قعدت نقول بالك غادي يتسلطوا عليا مع راني غير وحدي، راني نشوف هادي يدور هادي، قعدت نهضر مع التلفزيون قلعت وربي عليك انت واخا يدور من هذا، هادو كيديروا طاحوا تهرس زعما هادي معاها عجبتوها. صحة فطوركم وحكمتوني vraiment حكمتوني. خديجة malgré كان إيمانك ثابت، بصح الخوف غلبك والخلعة بانت عليك، وحنا رانا.